هاتي. شوف لي اياه. يا شوف لك. جلست يا جلست والخوف بعينيها، غير جلست والخوف بعينيها. ليه ليه تتأم لك بس رشي مي. ايه ايه سعاد. نعم. قومي ساعديني، ولا انت ما بتعرفي تكنسي؟ شلون ما بعرف؟ لا بعرف ونص. هاتي هاتي كمل عني. يلا انا خلصت هون، كملي ارض الديار وبعدين خديهم معك. شلونك حبيبي؟ منيح. صب لي فنجان قهوة زكاتك. تأمري أمر. من ايد ما اعدمها الهي ان شاء الله بتقبر قلبي. اشربي. اخ منك يا عرباية اخ، سلمتيني مقشة وقعدتي تشربي جب كامل قهوة. ماشي الحال، بس من يضحك أخيرا يضحك كثيرا. ماشي. إيه شو هالمقشة هاي؟ يا شو بهالمقشة؟ إيه ما عم تقش منيح. هلا حبيبتي اتركي المقشة من ايدك، تعي كملي قهوتك. في عنا مقشة جديدة، روحي جيبيها. وين حطيها روحي؟ بالمطبخ. أنا ما بعرف وين محطوطة، روحي جيبي لي إياها أنتِ. تكرم عينك، رح روح جيب لك إياها. إيه كملتي، كملي الفنجان. شايف بالفنجان، بالفنجان غولة. طلعت لك من زي الحولة. يا عريسك يا كامل، شرفي خانو، هي مقشة جديدة حمرا بتلبق لك على لون البيجاما نقيت لك إياها، قومي. ولو يا سهومة، معقول؟ العين ما بتعلى عن الحاجب حبيبتي، بعدين هالمكنسة ما حدا بيدشنها بالبيت غيرك. اطلع لك من تحته لكوعك، اطلع لك من فوقه لبوعك، اطلع لك من بين ضلوعك، من بين ضلوعك اطلع لك، من بينه لكوعك اطلع لك، من فوقه لكوعك اطلع لك، مالك شايفتيها عروس؟ ما فيك ذوق انت؟ روحي انت يا حبيبتي، الله يرضى عليك. يطلع بلعي ان شاء الله، على راسي، على عيني. يخرب بيتك شو قارحة عملتيها فيي. ما بسيطة بسيطة، الجايات أكثر من الرايحات. أنا بفرجيكي يا سعاد يا بنت شم الله الطامة. إذا هي قارحة أنت شو؟